سلام بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. الفيديو ديال هذا النهار غادي يكون على شنو خديت هاد الفتره الاخيره وشنو جاني من الاسبان. وصيت اختي على شي حوايج تما حيت كيكون عندهم رخاص هادشي، رخيص هادشي، ووصيتها انها تجيب ليا شي حوايج معاها. المهم انايا غنبارطاجي معكم غير باش الا كان شي واحد عندكم برا تقدروا تقولوا لي يجيب لكم بحال هادشي. اول حاجه غنبدا بها هو هاد جونسون هذا ديال البابونج. هذا جبته ليا من بريمور، كندير اورو و99 ولا اورو 75. انا بغيت جونسون حيت ديرنييرمون وليت كنغسل غير بيه. لاحظت ان الشعر ما بقاش كيطيح ليا، والصراحه زوين حيت ما فيه السلفات. وجابت لي حتى جونسون العادي حيت ما وريتوش لكم حيت بديتو. ثاني حاجه جابتها ليا هي فازلين هذه، عندهم رخيصه في ميركادونا، واقيلا دايره شي اورو وشي حاجه ولا بحال هكاك. المهم زوينه بزاف وفيها بزاف، فيها 375 غرام. انا كنستعمل الفازلين بزاف د الحوايج. ثالث حاجه هو هاد زيت ديال الويل دو كوكو. ويل دو كوكو، الزيت ديال الويل دو كوكو. الويل دو كوكو هذا فيه 450 غرام، داير 5 اورو عندهم. صراحه زوين. هذا فيه واحد ديفو، هو الريحه مجهده شي شويه ديال الكوكو. ندوزو. جابت لي هاد لي لانجيت هادو تما عندهم باك رخيص، مهم زوينين اللانجيت ديالهم، ما فيهمش الكول بزاف. وجابت لي هاد صابون دوف، هذا ما عرفتش باش، ما عرفتش، المهم هذاك الصابون عادي نورمال ديال دوف. كنت وصيتها على هاد الجلوز ديال كيكو، الريفيرونس ديالو 103. صراحه زوين بزاف هاد الجلوز. هذا خداتو ليا في السولد ب4 اورو. لا كولور ديالو كتجي بحال هكا زوين، وفيه هذاك افي جلوسي كاين هنايا. ندوزو لي فيرني وصيتها على 3، ولكن جابت لي غير هاد جوج، ما عرفتش فين دارت هذاك. كنت وصيت على بحال هاد لا كولور هادي، هاد الغوج. جابت لي هذا كيجي بحال المهم ما كيجيش زعما فونسي. هذا الريفيرونس ديالو 102 ديال كيكو، هادو باورو 50. وهذا الريفيرونس ديالو 160. هذا غوز بيبي، هذا واعر، كنقلب عليه ما لقيتوش هنايا. من بعد جبت لي هاد لي باتش هادو ديال النيف، دايرين اورو، حتى هما كيتباعوا في بريمور. هاد بريمور عندهم زوين في هذاك الشيء، فيها المكياج وفيها بزاف د الحوايج. المهم هادو فيهم 6 دايرين بحال هكا، كديرهم في النيف ولا البلاصه اللي عندك فيها لي بوان نوار بالتياتري. هادو زوينين كيحيدوا لي بوان نوار. جابت لي عاوتاني هاد الكيفري هادو الصراحه ما عرفتش البري ديالهم. وجابت لي هذا كانت اختي جابته لنا من الفنيدق، داير 25 درهم، واعر بزاف. حتى هما عندهم نفس لو بري، 2 اورو 49. ووصيت عليه هاد الدونتيفريس، الى لقيتوه جربوه وردوا عليا، واعر بزاف. هاو داير بحال هكا. من بعد صافي هادشي اللي جابت لي. وجابت لي واحد البلاك كنت وصيت عليها، ها هي بلاك روز عاديه. صافي. وغندوزو دابا شنو خديت. فهاد الشهور الاخرين خديت هذا ديال لابريكو ديال لو بيتي مارسيي. هذا كنت خديته ب35 درهم من عند واحد السيد كيجيب داكشي ديال برا هنا. في هاد الاواخر هادو خديت هاد لوميسيلير ديال غارنيي ديال بو سونسيبل، هذا واعر بزاف كينقي. راكم شفتوني انايا ساليته في شهرين، دابا هاد الشهرين الاخرين كنديرو واعر، نقى ليا الفيزاج ديالي. خديت عاوتاني من لي فيرني من جولدن روز. هذا هاد الفيرني هو اللي دايره هنايا، واعر بزاف. هذا هو اللي كنقلب عليه ديما. الريفيرونس ديالو 15. هذا داير 35 درهم، هادو 25 درهم. هذا تا هو الريفيرونس هذه ما كنلقاهاش. هذا الريفيرونس ديالو
ما عرفت شنو هي الريفيرونس ديالها. المهم اللي بغا نخليها ليه في لي كومونتير. خديت هاد ليكرون هادي كان خرجه ليا الديرماتولوج سميتها كابي ديرما. هادي زوينه بزاف ساليتها. غناخد وحده اخرى. هادي زوينه بزاف. كنت كندير اكتينيكا ولكن هادي احسن منها كتنقي الوجه. و خديت الناغطه. هاد الناغطه هادي ما كناخدها. وخديت هاد الحبل هذا شفت ليا مع ديك لاكلاك. خديت هاد الحبل هذا من ديكاتلون داير 29 درهم. دابا باش نولي ندير سبور شي حفزني ندير سبور. وخديت هاد فيكتوريا سيكريت. هاد البرويم هذا بلاش يلا كنجرب فيه صافي. هادشي اللي خديت من هادشي ديال الكوسميتيك وهادشي التخربيق. دابا غندوزو الحوايج. خديت هاد لي تيشيرت هادو. هذا من كوطون خديته ب 59 درهم. من كوطون زوين غير هويا شويه كيتحبب. المهم باش نديباني بيه هاد الصيف وصافي. خديت هذا من اسي وايكيكي. خديت هذا من اسي وايكيكي دايرين 79 درهم واقيلا ولا 69 ما عقلتش. هذا بيض بازيك. خديت هذا حتى هو من كوطون. و خديت هاد الشوميز هادي راه تكمشات ليا حتى هي من كوطون. خديتها ب 129 درهم كان دايرين فيها الصول. و خديت هاد الشوميز هادي كلشي طاح. خديت هاد الشوميز هادي حتى هي من كوطون حتى هي كانوا دايرين فيها الصول 59 درهم واقيلا ولا 69 ما عقلتش. المهم فهاد لي زونفيرون. وخديت هذه الكرطابيل هذه من ديكاتلون. هذه زوينه عمليه وفيها لوينات زوينين ديال البنات. هادو كانوا دايرين لهم 89 ولكن ملي مشيت انا ناخذهم ولاو ب 99 درهم. زوينين وقاصحه من هنا بالنسبه للناس اللي كيبغيو على ود البيسي وداكشي. ونسيت البنات ما وريتكمش البيجامه اللي جابت لي اختي حتى هي مع دوك الحويجات. هذه ديال ميكي ماوس. هادو ديال بريمارك. السروال ديالها داير بحال هكا. جابتها ليا في الطاي اس. كانوا دايرين 13 اورو. جابتها ليا ب 6 اورو و50 هكاك. وجابت لي عاوتاني راه نسيت الحوايج. جابت لي هاد لافيست هادي من زارا دايره بحال هكا. جابتها ليا باقا التيكي ديالها انا نوريها لكم مزيان. انا هاد لي فيست هادو كيعجبوني كيجيو كلاس ولا سبور. المهم زوينين بزاف. دايره بحال هكا فيها هاد الديتاي هذا هنايا. جابتها ليا ماشي سولدي. جابتها ليا ب 39 اورو 5 نقولوا 40 اورو بحال هكا. ها هي دايره بحال هكا وطويله. صافي البنات هادشي اللي وريتكم. هادشي زعما هما المشتريات ديالي لهاد الشهر. كنتمنى الفيديو يعجبكم وما تنساوش تدعموني بالاشتراك وبالضغط على الجرس باش يوصلكم اي جديد. وخليوا لي لي كومونتير لتحت باش نعرف واش الفيديو عجبكم ولا لا. وديروا لي حتى لي جيم وبسلامه وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله.